السلام عليكم. في الفيديو ده هكلمكم على ايثرنت كيبل هوكو US02. الكيبل بيجي اوبشن انتي انترفيرنس، يعني الكيبل ده لو جنبه كابل باور مثلا فبيعمل منع تداخل، ما بيحصلش اي مشاكل بينهم. اول حاجه عشان نتاكد انه اوريجينال بنخربش الكود اللي هنا، بعد كده بنعمل له سكان بيدخلنا على الويب سايت نتاكد ان هو اوريجينال. الكيبل بيجي من البي في سي، الكفر بتاعه بيكون شيلدد وهو بيور كوبر اصلا. ده جولد بليتد، ده بيكون يعني مطلي بالدهب، هما كاتبين هنا الجزء ده كاتبين جولد بليتد. ده بيفرق ان هو يكون ستيبل اكتر وبيحافظ على الجاك اكتر. الجاك